أقدم أنت بقى مسك الختام خالد، أقدم أنا مسك الختام رئيس مجلس إدارة الجمعية الهمام الأستاذ خالد سعد، فليجد لنا ما يشاء من الألغام. شعر، كله شعر. كله شعر. القصيدة كتبتها لأحد أعضاء جمعية واحد أمير الشعراء للشعراء المحافظين تهنئة له بمناسبة فوزه بجائزة بالمركز الأول بجائزة مئذنة الأزهر الشريف في الشعر العربي. الأستاذ أحمد فخر الدين. يا لائح الطلح أشباه عوالينا. هذه القصيدة لو كان يوجه إلينا اتهام بأننا قابعون في قوالب الخليل، هذه القصيدة تؤكد ذلك. يا لائح الطلح أشباه عوادينا، قلوبنا دميت فليبكي باكينا. يا حادي العيس عرج في بوادينا، من للحيارى ومن بالشعر يشجينا. وما ندمنا على حب ولا شغف بمن نصون حماه في مغانينا. وما هجرنا أمين الليل من وله إلا رجعنا له حتى يواسينا. وقد بدا الفجر لم تغمض محاجرنا، تجيئنا فيه سلواكم فتنسينا. يا من نترك إليهم في خواطرنا طرق الخمائل من أفواه وادينا. هل الحنين إليكم في مدامعنا حتى أتتنا رؤاكم في تغافينا. وزفرة في ظلام الهجر خانقة تكاد في غمرة الأحزان تردينا. هل من الهجر إن العشق مقتلة يطوى على سمعنا نونا وياسينا. وطول رياحة شوقي في السماء صعدا روح الأمير بها تثري معانينا. وإن أحمد فخر من مفاخرنا والاسم فخر وكم بالفخر يأتينا. يا أحمد الشعر غرد وارونا نغما وته بشعرك طودا في مراقينا. يا أزهر الحق هذا الحق مندلج إليك أحمد نشرا من أقاصينا. يشدو بشعر الأولى أغنوا مرابعكم فارفع لواه بذكر كي يواسينا. وتوهج الشعر بالإحياء تكرمة للسالفين حضورا في أغانينا. وانثر طيوب خزانا من محاسنهم تحيي به الحق أو تعلي به الدين. فالشعر وحي من الرحمن ملهمه فعطر الحرف عرفا من مآقينا. وارفع بفضلك ربي شعر واحدنا ويرحم الله عبدا قال آمينا. شكرا. أبدعنا كعادته ما أروعه، وأبدعنا قبله الشاعر الكبير درويش جبل، وكانت قصيدته عصارة حب وسلافة عشق. وكانت قصيدة الأستاذ يوسف الحملة بكاء صادقا يتذكر فيه أيامه الخوالي مع أمه الرؤوم الحبيبة. وأتحفل العوضي بشعر جميل رائق في جميلة جميل بهاء. أما الأستاذ خالد سعد فشفى واستشفى